بسم الله الرحمن الرحيم ومرحبا بكم الناس الكل، كيف من العادة فيديو جديد وموضوع جديد. الدوري التمهيدي الاول دوري ابطال افريقيا يبدا، والترجي الرياضي التونسي حقق المطلوب بانتصار. خويا رتحنا من stress، من ضغط، من المشاكل، من المفاجآت اللي تنجم تصير في رادس. باه bien sûr المفاجآت ما نجموش ان نقولوا c'est bon تنحات complètement، mais بنسبة 80% 90%. نتمناو باللي ترجي الرياضي التونسي bien sûr في رادس وفي المباراة نتاع العودة تلعب الملاعبيه اللي لازمها تعطيهم اكثر وقت، تلعب الملاعبيه اللي تتمنى انها تلعب بهم في تشكيله في دوري ابطال افريقيا، على خاطر bien sûr قاعدين نشوفوا في الفرق ما بين التشكيلة اللي نلعبوا بها في دوري ابطال افريقيا والبطوله التونسيه. ما نجم نقولوا كونتي juste باللي 90 دقيقة تعديت كما تتعدى وكهو. ما نحبش نركز برشا خاطر فريق ضعيف وفريق ما عندوش مستوى وفريق طايح برشا معناها. اما par contre نحب نحكي على حاجات. به انت تو ماركيت البونتو الاولاني نتاعك في ال première mi-temps، به قدمت البونتو الاولاني نتاعك، عرفت كيفاش تدخل، سجلت، تفهمنا في هذا الكل، ما قلناش عليها لا. اما بالله كبقية ال 45 دقيقة زوز باسات ورا بعضهم ما نجمتش تعديهم، هذايا نحط عليها juste نقطة استفهام. به هذه الاولانية. الثانية تسكر التالي الواش تلعب قدام شكون؟ باه هذايا اثنين. ثلاثة حتى لو كان ماركيت الواش تسكر، علاش تخلي لهم هكا الرجعة باش انهم يحاولوا انهم ينيلوا ويمركيو البونتو الثاني؟ أربعة راي الفكرة متاع انك تمركي بونتو وتوخر التالي ولا تدخل المباراة 90 دقيقة باش تحاول انك تخرج بال nul، راي وفات عندها برشا، وراني تعرفت لها قدام مباراة سان داونز، واني تو تعرفت لها من الاول جديد في الشوط الاولاني من المباراة ولا حتى الشوط الثاني. ما فماش علاش. اولا ساعة فريق ضعيف، حتى لو كان فريق قوي راهو الخطط متاع المدربين والاستراتيجية تبدلوا وتطوروا، ما عادش انك تمشي للملعب متاع l'adversaire وتحاول انك تخرج بنتيجة مرضية ولا تحاول انك تخرج بنتيجة متاع التعادل. راهو عادي ياسر اذا كان حتى تربح ب 2-0 يجيك خويا هو في الملعب متاعك ينزل عليك بكلافة ويخرجك من ال coupe، سامحوني، ويخرجك من الدور متاعك ولا يخرجك خويا من اللي هو. راي والله الفكرة هذه راهي وفات، راهي تعديت، راي العباد تطورت عليها، راي العباد بنات عليها، راي العباد ولات تلعب في الملعب متاع l'adversaire خير حتى من الملعب متاعها. راهو اللعبة ما فما حتى فرق. صحيح نقولوا نحن خويا ظروف مناخية، نقولوا خويا ماكش من بينات جمهورك et cetera، mais ماكش باش تقوم تلعب بنفس الطريقة البدائية اللي نحن نعرفوها اللي من عام ما نعرفش قداش، تماركي بونتو وتوخر وتسكر التالي. يا خويا انت كي سكرت التالي باهي comme quoi اللي باش تمنع البونتو نتاعك، اولا الساعة هذه يعتبر خوف باهي، وعطيته الطمعة نتاع انه يحاول انه ينير ويماركي البونتو فيني نتاعو. باهي كلافة انت تزيد تكمل تصعب على روحك المباراة، اللي تزيد تكمل تحط الضغط على الملاعبية نتاعك، لا قدر الله واحد يغلط منه غلطة، واحد يغلط منهم غلطة c'est bon مشيت، هاكا خويا البونتو اللي ماركيتو، هاكا خويا رجع لك بالوقت في بونتو nul ولا بونتو ثاني. هاكا الوقت اللي عطيته لهم باش انهم يرجعوا، هذاك من اصعب الاوقات اللي تنجم تهزها ل l'équipe نتاعك. Globalement grosso modo ما نجم نقول كونش juste باللي الترجي الرياضي التونسي عملت اللي عليها، حققت المطلوب نتاعها، زوز اهداف اللي باش تلعب في رادس مرتاحة. نجم نقولوا باللي في الظروف المناخية والجو اللي مش راكح في ال groupe والاطار الفني والادارة واللي تصار في بالك الكل، الترجي الرياضي التونسي عملت المطلوب وسجلت خويا الانتصار نتاعها اللي باش يخليها نوعا ما تلعب مرتاحة في رادس. نقطة وارجع للسطر. بقية ال90 دقيقة ما عنديش علاش نحكي فيها، حكيت على les points négatifs اللي لازمنا رانا نركزوا فيهم، حكيتها في ماتش سان داونز وهاني تو باش نعاود. راي هالطريقة هذه راهي ما تفيدش، راهي 90 دقيقة ما تمنهاش. راك اذا كان تدخل على مباراة 90 دقيقة باش تحاول انك تسكر التالي ولا تماركي بونتو وتعدي ما نعرفش انا 75 دقيقة كاملة تسكر التالي، راهو هي حتى لو كنت تلعب على contre، شكون قال لك باش تجيك contre وبعدين ما كنت باش تسيب ل l'équipe l'adversaire باش تسيب لها اللعب الكل. باهي نمشي معاك ال 75 دقيقة لعب ضمنها ماكش ضامنها، هذا هو اللي نحن تفرجنا فيه في ال première mi-temps واشترى deuxième mi-temps. l'Espérance بعد ما ماركت البونتو الاولاني وخرت برشا وحسيتها باللي صعبت شوية اللعب على روحها، وفي اللعب وفي الكلام. ان شاء الله تكونوا بخير، وبقدرة ربي الفيديو متاع الليلة باش يكون على الماريكاتو، ونتمنى باللي الناس الكلها تكون حاضرة.